أحمد، أولا أختي الحالة اللي احنا شفناها الآن صار عندك تهيج، هيجان في القولون، في المعدة. صار عندك الاستفراغ، شبه استفراغ، اللي هو مش استفراغ، هو أساسا كحيت كثير، انجرحتي، صار في جرح. هذا الدم اللي نزل يعني من حلقك. تمام. لو ناس ثاني قرأ عليك وشاف هذا بقول لك هذا ايش؟ سحر. ولكن صار عندك هيجان في المعدة. شفت كيف قحيتي شيخ، بالنسبة للمعدة أنا من فترة قبل شهرين كنت أعاني من هيجان من معدتي، أنا بعمل بالمعدة. تمام، هذا هيجان. طيب مو لحظة شوي، الآن أنت عندك إصابة مقترنة خارج الجسد، عندك إصابة سحر ربط مشترك، والله تعالى أعلم. مشترك يعني معك ناس آخر، أنت إخوانك، زوجك، مع الله أعلم. وضحت؟ الآن هذا الإصابة بتسبب هيجان زي ما شفنا قبل شوي. نعم بتسبب. ثانيا، الآن صار عندك اهتزاز أو ألم بقدمك بعدين اختفى، بدأت الحالة بالإضافة إلى إيدك اللي هو جنبك اليمين، صح؟ تمام. الآن بدأت الإصابة إيش مالها؟ بدأت تتلاشى. النسبة اللي أنت حسيتيها كم بالضبط؟ شعرتي بكم أحسن؟ صراحة بعد ما استفرغت يعني ارتحت، تريحتي. تمام، لأنه الإصابة الروحية المقترنة لما تكون مقترنة بجنب الجسد ومؤثر على داخل الجسد أثناء القراءة، وصار عندك هذا الهيجان مع محاولة الاستفراغ، تعمل عملية سبحان الله العظيم، هي بتعمل عملية بطرد التوكيل الموجود إن كان خارج الجسد أو داخل الجسد. المشكلة عندك هنا، المشكلة الإصابة هنا فيها اقتران وماس الجسد، فيها مماسة. عشان هيك أحيانا أنت لما تنفعلي بصيبك انفعال، أحيانا بتعرفيش شو بتساوي. شو بعمل؟ مظبوط. صح؟ صح. تمام. الآن هذا الهيجان اللي بصير معك مع الانفعال، بتفقد السيطرة على حالك. ممكن تمسك ابنك تضربيه ضرب مبرح، لأنك بتحط انت حيرتك في مين؟ في ابنك، في أقرب الناس إليك وأضعف الناس إليك. الآن وجود الإصابة برضه كمان بتعمل تهيج وهيجان، وهذا اللي بصير معك، صح؟ الآن إصابتك أنت كمان تؤثر على زوجك، والله تعالى أعلم، لأنك أنت مرآة له وهو مرآة إلك. الآن هل الإصابة المشتركة اللي عندك أنت وزوجك؟ ممكن. هل أنت وإخوانك خواتك؟ برضه ممكن. هل إصابتك هاي تؤثر بشكل عام؟ بتأثر. الإصابات الروحية بتأثر، بس متى بتأثر؟ بعد مشيئة الله وقدرة الله سبحانه وتعالى.